السلام عليكم الدري. مفاجأة كبيرة ضربات إيطاليا اليوم على حكيم زياش. نبداو بالتفاصيل وشنو قالت عليه لا غازيتا ديلو سبور، أشهر الصحف الإيطالية اليوم، بحيث أن الخوت القضية غادي تقرب في يناير. نبداو بالتفاصيل. أكد التقرير الصحفي الإيطالي اليوم أن المغربي زياش لاعب تشيلسي عاد لحسابات نادي ميلان. وذكرت صحيفة لا غازيتا ديلو سبور الإيطالية أن نادي ميلان لا يزال مهتم بالتعاقد مع زياش ليدعم صفوف الروسونيري خلال فترة الانتقال الشتوية القادمة. وأضافت أن النجم المغربي يواجه معاناة كبيرة داخل صفوف البلوز في ظل جلوسه المستمر على مقاعد البدلاء، حيث لم يخوض سوى 5 مباريات فقط بالدوري الإنجليزي هذا الموسم، من بينها مباراة واحدة فقط كلاعب أساسي. وتابعت الصحيفة أن قيمة اللاعب المغربي انخفضت إلى أقل من 20 مليون يورو، مما قد يسهل عملية التفاوض مع تشيلسي وإتمام التعاقد معه. وختمت أن ميلان سيحاول ضم زياش في الشتاء القادم، مضيفة أن النادي الإيطالي سيستخدم الأموال التي سيحصل عليها من وراء تأهله للشامبيونز ليج أو دور 16، بجانب بعض الأموال التي ستعود إليه من وراء بيع اللاعبين في الميركاتو الشتوي لمحاولة إتمام صفقة النجم المغربي. يعني من الاخر يناير يقدر يكون القضيه غادو كتسهل. علاش؟ كاين ثلاثه د الحوايج حاليا اللي قريت باللي غتسهلوا القضيه. القيمه السوقيه ديالو انخفضات، ثاني حاجه ميلان تاهلت دور 16 وبالتالي غتربح اموال وغادي تقدر تبيع لاعبين وغتزيد الثمن وغتشري بكل سهوله، بحيث باقي ليه فقط العقد ديالو عامين ونص. وبالتالي القضيه غتسهل العمليه ديال المفاوضات مع نادي تشيلسي، بحيث انا جرام بوتر باغي يجيب لاعبين على الذوق ديالو حسب ما قريت. وبالتالي كنتمنى يغادر في اقرب وقت، بحيث انا ميلان مزيانه ليه حيت تاهلت دور 16 وغتواجه توتنهام. وكنتمناو لزياش كل الخير. تهلاو في راسكم.